مهم. سيئة. حان دور الرسامة ماشا. يا دب، احذر من هذا. ماذا؟ ألا يشبهك؟ ترى من علي الآن أن أرسم؟ سأرسمك. سأرسمكما. لا تخافا، أريد أن أرسمكما فقط رسمة جميلة كهذه اللوحة. وأنت أيضا، هيا قف هنا. تجمعوا. رائع. يحب الأطفال الرسم والتلوين، إنه جمال الشكل والتكوين. نرسم الأحلام بخط ولون، على ورق أبيض نختصر الكون. انظروا من حولكم فيأتيكم الإلهام، ابحثوا عن الجمال وارسموه بانسجام. فاللوحة العظيمة متعة للناظرين، تبعث الدفء في القلب، تضفي نورا في هذه العينين. ألوان الأشجار من كل الأطياف، أحمر برتقالي أو أزرق جاف. استعمل خيالك فأنت موهوب، لون كل العالم يا فنان المحبوب. انظروا من حولكم فيأتيكم الإلهام، ابحثوا عن الجمال وارسموه بانسجام. فاللوحة العظيمة متعة للناظرين، تبعث الدفء في القلب، تضفي نورا في هذه العينين. إبداع وجمال. يا دب، رسمت لك لوحة ملونة. نسينا أن نلونك أنت أيضا. تعال. أمسكوه، لا تدعوه يفلت منكم.
أنا واثقة بأن الدب أخبرك عني. ها؟ هذه صور. هذه عندما كنتما تعملان في السيرك. أعطني هذا الكتاب. طيب قل لي ما اسمك؟ رن الجرس حان الديس اسمعوا لا لا لا. لا أعلم أين هو. نبحث عنك. يا دب، انظر ماذا تقدر أن تفعل البهلوانية مشا، وتفعل هذا أيضا، وهذه الحركة الصعبة أيضا، وأخيرا هذه الحركة. انتبه على نفسك جيدا. أردت أن أصير بهلوانية، ما رأيك أن أقطعك؟
سأصير بهلوانية. سأكتب لك رسالة كل يوم. لا تقلق، لن تشعر بغيابي. هل ظننت أنني سأتركك وحيدا؟ تعال معنا. سارق الجزر. سأحاسبك فيما بعد. يا دبديبة يا دبديبة. إذن هكذا كانت المخلوقات قبل آلاف السنين. رائع، كانت المخلوقات لطيفة وجميلة. ليه؟ سيصلح الدب آلة الزمن. اطمئن، سنكون بخير. دعنا ننتظر ونتناول شيئا. ما هذا؟ ستأكلها هكذا؟ لا، هذه طريقة حجرية. لا تقلق، سنشويها أولاً.
جميلة حقاً. انظر، يمكنك أن تلعب هكذا. راقبني. هيا تابع، دعني أعلمك الرياضيات. رائع، أخبار جيدة. لقد دخلنا التاريخ معاً. العربة قديمة، ولذلك قررت أن أصنع لكما غيرها. ليس الآن، اذهبا للنوم. صباح الغد سنبدأ العمل. جيد. مرحبا، صباح الخيرات والليلات. هيا نبدأ العمل. انظرا، قولا، هل تصميمي جميل؟ حسناً، إذن أهم شيء الآن اتباع التعليمات. هل تعرفان القراءة؟ إذا لنبدأ العمل. أولاً السلامة. تمام التمام. رأيتما؟ المكتوب هنا مهم.
الملاحظات واضحة هنا، لقد فعلتما خلافها. هذا لتشغيل العربة، وذاك للسير إلى أمام. أما هذا فهو لرفع هذا، وأما هذان فهما أول من يركب عربتنا. الآن الابتسام هو الأهم، ولا تنسيا التعليمات هنا. كأنهما لا يحسنان القراءة. لا أصدق، كيف لا يحسنان القراءة؟ من كان يخطر بباله أن الذئاب لا تقرأ؟ سأمسككما وأعلمكما كيف تكون القراءة. لا تغضب منهما، فالمسكينان لا يحسنان القراءة. استيقظ أنت وأنت، سنتعلم الأحرف اليوم، لذا انتبها جيدا. A M R U. ابتعد عني، الكرة لي.
سنذهب معك رجلي على رجلك. نريد حقيبة ولا نملك مثل هذه العصا أيضا، ولا حتى قبعة ولا أي شيء. ومع ذلك سنلعب. ها قد أتينا، فماذا سنلعب؟ والآن لنرى لا هذا ولا تلك. يا سلام. هاتي كرتي يا مزعج. هيا. جماعة قف. هلا هوب. ها؟ لا يا فكيك. النجدة أنجدني يا دب، أنقذني. افسحوا الطريق. سأسبح الآن في بحر الكرات.
يا سلام، ترى ما هذه اللعبة؟ إيه إيه أوه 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 يا سلام. يبدو أن الدب قد أصيب. أسعدتم أوقاتا، نقدم لكم نشرة الأخبار، ولكن قبل ذلك كلام جميل، كلام معقول، لا أستطيع أن أقول شيئا عنه. لم تنفع محاولاتنا. لا نريد، نستحق ما يحدث لنا. مرت فراشة من هنا؟
مرت فراشة من هنا اليوم؟ تريد مني أن أقف عند حديقة الجزر؟ لا، أريد أن أمسك بالفراشة. حلو، أنا حارسة الحديقة ماشا. ماشا تحرس الجزر حتى يطلع القمر. ماشا تحرس الجزر حتى يطلع القمر. ماشا تحرس سلم الجزر وارفع يديك عاليا. هيا، المكان محاصر، لن تهرب مني. توقف، أنت رهن الاعتقال. أمسكت بالمتهم. لا أحد يفلت من الحارسة ماشا. هل من أوامر أخرى سيدي؟ طيب، وداعا.
ماشا تحرس الجزر حتى يطلع القمر. كنت ألعب. كنت ألعب. كنت ألعب. هدئ أعصابك، لا داعي للغضب. أما هذه صدقني لا أعرف أين هي. رائع، هذه آلة جميلة. يا سلام، هذه الصورة تمام التمام. والآن أين علي أن أعلقها؟ رائع. يا إلهي، نسيت أن أصور الدب. يا دب، قل بطيخ. ياي، سأذهب وأصور أشياء أجمل من هذه. عزيزي الأرنب، قل بطيخ. ألا تريد أن ترى صورتك؟ حيث أنتما قولا بطيخ. مرحبا يا
يا أمي. كنت ألعب. عيداً سعيداً يا دب. يح. هات هات، هيا هاتها. يا دب، وأنا أيضاً أريد أن أطير. ولي انظر يا دب، شجرة. ما رأيك في تلك الشجرة؟ قل لي دبدوبي، انظر إليها. يا سلام يا سلام، ما أحلى الأحلام. جئت لأهدي يوم السعد هدايا الأحلام. يا سلام يا سلام، ما أحلى الأحلام. يا سلام يا سلام، ما أحلى الأحلام.
جئت لأهدي يوم السعد هدايا الأحلام. يا سلام يا سلام ما أحلى الأحلام. ذلك موزع الهدايا، صدقني. إلى اليسار، أسرع أسرع. مرحة، لقد عثرنا عليك. مرحة، أأنت بخير؟ شهيق، والآن زفير. شهيق؟ لا بأس عليك، أنت تحتاج إلى الراحة. ها! هذه الهدايا ليست لي. ما حذرت. غني يا أحلى الليالي على رنين الأشجار. دهني، هات هات هات. هلي بأنوار الجمال والخير لكل الناس. عيدا سعيدا. عودي بنا إلى الطفولة والهدايا والأحلام وأمانينا الخجولة بالخير والوئام. عيدا سعيدا. بالخير والوئام. لا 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 لا، يجب أن نساعد هذه الشجرة. انتهيت. 8 9 10. انتهينا من تزيين الشجرة. يوما سعيدا لكما. عد ثانية ولا تنسى الهدايا. مرحة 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 مرحة. رائع، هذا ما أحتاج إليه. بهذه سأهزم الأرنب. أيها الأرنب، تعال واجهني. تعال. هل أنت خائف؟
هكذا يكون اللعب الاحترافي. والآن سأذهب إلى بيت الدب. أنا خائفة جدا. لست مرتاحة هكذا. هذا يكفي. أنا آمرك توقفي. أحسنت. جيد أنك تسمعين الكلام. والآن حلقي بسرعة عادية. جيد. والآن أنا الطيارة ماشا. هيا إلى بيت الدب. وأنا أريد شعر. يا دب، أتعني أن كل من يطير على مكنسة سيصير بشكل مشعوذة قبيحة؟ وهل سيصير أنفي كبيرا هكذا؟ حسنا، أنا لا أريد اللعب معك. قلت لك لا أريد اللعب معك. يا دب، هذه المكنسة لا تتركني وحدي. يا دب، أرجوك خلصني من هذه المكنسة. خلصني قبل أن يصير أنفي كأنف المشعوذة. ها؟ وأخيرا لقد لحقت بأخواتها. أعدك أن لا أطير بعد الآن. عجباً عجباً، وأين ذهبت الرسوم المتحركة؟ فلنبدأ التحقيق الآن. 1 2 3 4 رسوم متحركة. سأضغط على الميكروفون، سأقول
مثل ماشا والدب. الأمر بسيط جدا، والآن حاول فعلها.